مساء الخير عليكم جمهور ومتابعي قناة عالم التكنولوجيا على اليوتيوب وصفحة عالم التكنولوجيا على الفيسبوك. النهاردة بفكركم ان ميعادنا مع السؤال الاخير من اسئلة قائمة هوم في امتحان موز باوربوينت 2010، والامتحان ده بناء على طلباتكم، التدريب ده بناء على طلباتكم وعلى رسائل صفحتنا اللي موجودة في، تقدروا تتواصلوا معانا عن طريقها. اللينك بتاعها موجود في الديسكريبشن اسفل الفيديو ده. واقدر اقول لكم ان اي طلب لاي برنامج او دورة تدريبية او مادة علمية مجانا تماما للتواصل مع فريق الدعم. احنا كل اللي طالبينه منكم دعموكم عن طريق اللايك والشير والسبسكرايب للفيديو وللقناة علشان نقدر نوفر لكم مادة علمية يا اما ما نكملش. النهاردة السؤال الاخير بيقول on slide 4 apply a colored outline green accent one shape style to the evergreen text box. On slide 4 apply a colored outline green accent one shape style to the evergreen text box. يعني غير في سلايد 4 التكست بوكس اللي عندك، خلي النمط الخارجي لصندوق النص بتاعه اسمه outline green accent one shape. طيب هو بيقول اون سلايد 4، اتعلمنا ان احنا اول ما يقول اون سلايد 4 اروح اقف على سلايد 4. طيب بيقول التكست بوكس، احدد التكست بوكس، واتعلمنا ازاي في الاسئله اللي فاتت نحدد التكست بوكس. طيب هو عايز الشيب ستايل. الشيب ستايل موجود في قائمه هوم بس في التبويب بتاع فورمات اللي في قائمه هوم الاقي هنا شيب ستايلز اللي هو طالبه. طيب هو عايز شيب ستايل معين اسمه outline green accent 1. ادور كده outline green accent 1، لا مش ده، ايوه اهو outline green accent 1. مجرد ما اضغط عليه كده واقف بره انا خلاص حليت السؤال. اقرا السؤال بالتفصيل، عيني تجر بسرعه على الالوان، ما اتكاش انا يا دوبك بس مجرد ما الف عليها هيبان الاسم بتاعها، لان لو اتكيت هيبقى انا كده اخترت اللون ده وده غلط، الامتحان كده هيقع معايا. فانا بس مجرد ما اجر عليها بالفاره هيبان الاسامي واقوم مختاره الاوتلاين جرين اسنت 1 اللي هو شيب ستايل. ونشوفكم الحلقه الجايه والمره الجايه من اسئله الديزاين التصميم. احنا بنفكركم ان احنا مقسم لكم الامتحان على قوائم بحيث ان نسهل عليكم التدوير في الامتحان. النقطه اللي بتوقع كتير في امتحان الباوربوينت بتبقى الوقت، فبالتالي احنا مسهلين عليكم موضوع الوقت ده خالص علشان خاطر كلكم تنجحوا وتبعتوا لنا الشهادات بتاعتكم على الدعم الفني للقناه، ونفتخر بيكم دايما. وما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والسبسكرايب. ولو احتجتوا اي ماده علميه او اي دوره موجوده على تقدروا تتواصلوا معانا على الرسائل. وبرضو في ناس طلبت شرح برامج، عملنا قائمه لشرح البرامج اللي انتوا طلبتوها، موجوده برضو على القناه هنا، ممكن اسيبها لكم في فوق الفيديو ده القائمة بتاعت التشغيل بتاعت البرامج الجديدة وشرحها. وإلى اللقاء في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.